السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الميمات الغاليات، الاخوات، هانيين؟ صحيحتكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. هنا البنات جيت نشارك معكم الطريقة اللي كنصاوب بها البغرير. ساهل ماهل، كيجي ناجح 100% وكيجي زوين وبلا ما تخليه لا يخمر لا حتى شي حاجة. هنا البنات نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما قلت لكم البنات كيجي ناجح وكيجي زوين، حتى اللي ما عمرها ما صوبت البغرير تبعي غير الخطوات اختي وغادي ينجح معك. كنتمنى البنات يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساونيش من واحد اللايك واشتراك في القناة الا كنتي ما مشتركاش باش يوصلكم ديما الجديد. وشكرا لكم البنات بزاف بزاف على التعاليق اللي كتخليو ليا، الله يخطيكم، شكرا بزاف بزاف، الله يحفظكم. وهنا البنات كما قلت لكم راه كيجي زوين وتيجي ناجح في 100%، وكنتمنى تجربوه ويعجبكم. راه كيجي زوين البنات ودغيا كيوجد بلا ما تخليه لا يخمر لا حتى شي حاجة، غير خلطيه ودوزي خبزيه. وهنا البنات ندوزو لطريقه التحضير على بركة الله، ينطلق العداد. المهم عندي هنايا 3 الكيسان ديال السميده الرقيقة ديال الحلوة. هنا البنات السميده ضروري نكونوا نقيناها لا تكون فيها شي حاجة ولا شي حاجة. 3 الكيسان. هنا البنات كاس لاروب ديال الدقيق الفورس يكون مغربل، معلقه كبيرة البنات ديال خميره ديال الخبز، معلقه كبيرة. الملحة البنات ضروري من الملحة، غير ما نكثروش ثاني الملحة باش ما يجيش مالح، قياس ديال الملحة وصافي. هنا الماء دافي البنات، الماء يكون دافي ما يكونش سخون، الا كان سخون غادي يخسر لنا البغرير بلا ما تحتاجي انه، بلا ما تفكري انه غادي يصدق. الا كان الماء سخون بزاف ما غاديش يصدق معكم البغرير. هنا البنات غنخلط دوك النواشف. الخماره البنات ما غنديرهاش دابا حتى الاخير، كما قلت لكم الماء يكون دافي، وغادي نبقى نزيد بكاس العنبه حتى الاخير البنات، ونقول لكم بالضبط شحال من كاس هز ليا هذا البغرير. كاينه السميده اللي كتشرب وكاينه اللي لا، على حساب. هنا البنات 3 الكيسان، ولكن انا راه باقا غادي نزيد الماء وغادي نخلط البنات. الطريقة راه ساهله ماهله، حتى اللي عمرها ما صوبت البغرير راه غادي يصدق ليها ان شاء الله. تبع غير المراحل خطوة بخطوة وغادي يصدق ان شاء الله البنات. كنتمنى تجربوه ويعجبكم. والسر ديال البغرير البنات باش يجي زوين وخا يجلس يومين ولا 3 ايام وما يخسرش، معلقه ديال الخل، معلقه كبيرة ديال الخل. خلطوا البنات مزيان، راه باقي غادي نخلط البنات في الخلاط. انا باقا كنزيد الماء. هنا البنات غادي ندوزو نطحن هاد البغرير. كما قلت لكم الخماره ديال الحلوة ما غنديرهاش دابا حتى الاخير باش يجي البغرير ناجح. الخماره ما ديروهاش في الاول حتى الاخير البنات عاد زيدوها. هنا ويتخلط مزيان مزيان البنات. كما قلت لكم البنات البغرير هزت ليا 5 الكيسان ونص ديال الماء، 5 الكيسان ونص ديال الماء، الماء يكون دافي. هنا البنات بعد ما تخلط هاد البغرير كما قلت لكم البنات كي كيتخلط راه كي دغيا ديك الساعة تخبزيه، ديك الساعة زعما كيطيب، ما غتحتاجي لا يخمر لا والو. هنا البنات غادي نزيد ديك الخماره، غادي ندير البنات خمارة ونص، ما غاديش ندير هاد 2 خمارات كاملين. هاد ال sachet الاول غادي نديرو كامل، وال sachet الثاني غنزيد منه غير النص. ويتغربل البنات، ضروري تغربلوا الخماره. هنا البنات كنوريكم راه ما درتش الخماره كاملة الثانيه، درت غير النص ديالها. وهنا تخلطي غير بشي معلقه باش تخلط ديك الخماره مع البغرير، تخلط مزيان. ما نحتاجو لا نطحنو لا حتى شي حاجة. صدقوني البنات راه كيجي زوين وكيجي ناجح 100%. كنتمنى تجربوه ويعجبكم البنات. هنا غادي نغطيه حتى ندوز نشعل البوطه على المقله. هنا البنات راني شعلت البوطه على المقيله، وغادي نبقى نهز شوية ونديرو في المقله هكايا. شوفوا البنات كيفاش كيتقب، راه كيجي زوين البنات وكيجي ناجح. والمقله البنات تكون ما كتلصقش، تكون المقله ديال البغرير. مازال انا هاد المقله عندي راه كتعصب واحد شوية، ولكن ماشي مشكل كنقضي بها، راه كيجي البغرير فيها زوين. شوفوا كي كيجي البنات، راه كيجي زوين. راه كما قلت لكم حتى اللي عمرها ما صوباتو راه تبع غير هاد الطريقة وراه غادي ينجح معها ان شاء الله. غنبقى هكا البنات، نبقى نطيب في البغرير حتى كيوجد كامل. شكون اللي بحالي عزيز على البغرير بالزبده والعسل؟ كنحماق على البغرير انا بالزبده والعسل. كاين اللي كيدير الزيت البلدية حتى هو كيجي زوين، ولكن الزبدة والعسل كيجي يا سلام، كيجي واعر مع اتاي. ما نعاودش لكم. المهم البنات راه كيجي ناجح. شوفوا كيفاش كيجي البغريره. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، ولا لا يخطيكم البنات. شكرا لكم بزاف بزاف على التعليق اللي كتخليو ليا زويونين، والله يسهل عليكم كاملين يا ربي. واللي كتوحم تسمح ليا بزاف بزاف. وكل وحده راه خيرها في دارها. انا هي كنوريكم الطريقة ديالي باش كيفاش كنصاوب هكا الوصفات. كنتمنى يعجبوكم الفيديوهات اللي كنشارك معكم، ولا لا يخطيكم البنات. وعواشركم مبروكه، الله يبلغنا ويبلغكم رمضان يا ربي يا ربي. شوفوا البنات كيفاش كيجي، راه كيجي ناجح البنات وكيجي زوين. وهنا البنات من بعد ما طاب ليا البغرير شوفوا كيفاش كيجي، راه كيجي زوين، كيجي اش غادي نقول لكم، كيجي زوين الصراحة، كيجي زوين بزاف. شوفوا ها نتوما راه ما كتعجن ما حتى شي حاجة. انا راه ما كنديرش فيه سنيده البنات، كما لاحظتوا راه في الخليط ديالي ما درتش سنيده باش ما تيتحرقش لينا، باش ما كيجيش احمر من التحت بزاف وداك الشيء هكاك. المهم راه كيجي هكا طريقه اللي صاوبت معكم، هاد المقادير اللي صاوبت معكم، غير تبعوا الخطوات البنات راه كيجي زوين. هنا كندهنوه بشوية ديال العسل والزبده كما قلت لكم، كيجي زوين. والبغرير راه ما كتلصق ما حتى شي حاجة، البغرير كيجي ناجح 100% وكيجي زوين البنات. ندهنوه بزبيده وعسيله، وكنقدموه مع بريريت ديال اتاي ولا مع قهوة. شوفوا البنات راه كيجي زوين، كنتمنى تجربوه ويعجبكم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف ظريف علي، يكون خفيف ظريف ويكون فيه افاده لكم البنات. شوفوا البنات كيفاش كيجي، راه كيجي ناجح 100%. انا غادي نوريكم البنات. شوفوا البنات كيفاش كيجي، هانتوما راه ما كيتلصق ما حتى شي حاجة، كيجي ناجح البنات. كنتمنى تجربوا هاد الطريقة اللي صابت معكم وتعجبكم. شوفوا كيفاش كيجي كما كنقولوا كله مخرق، كيجي زوين. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. شكرا لكم بزاف بزاف البنات. وانا البنات كنقول لكم غير جربوا الطريقة اللي وريتكم، راه كيجي زوين ولا يخطيكم. وهنا البنات كنقول لكم بسلامه عليكم، الى فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه.